الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والبغاء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم. جسمه مقدس معتر مطهر منظر في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى قدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم، والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره والسدرة المنتهى مقامه، وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين، رحمة للعالمين راحة العاشقين، مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالقين، مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين، صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين، جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين، أبي القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب، كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معولي، كلما رميت متقاضي في الله ويد الله لي ولي الله لي، أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله ونبوتك يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، بولايتك يا علي يا علي يا علي، أدركني بحق لطفك الخفي. الله أكبر الله أكبر. أنا من شر أعدائك بري الله صمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين. يا أبا الغيث أغثني يا علي أدركني، يا قاهر العدو ويا ظالي الظالي، يا مظهر العجائب يا مرتضى علي، يا قهار تقهرت بالقهر والقهار، في قهر قهرك يا قهار يا ذات البطش الشديد. أنت القاهر الملك الجبار المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقامه، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد، وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. يا غياث المستغيث أغثني يا أرحم الراحمين، ارحمني يا علي وأدركني يا علي أدركني يا علي أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد
ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عليه. الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والبغاء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم. جسمه مقدس معتر مطهر منظر في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى قدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره والسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصادقين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معولي كلما رميت متقاضي في الله ويد الله لي ولي الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله ونبوتك يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي. الله أكبر الله أكبر. أنا من شر أعدائك بري الله صمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين. يا أبا الغيث أغثني يا علي أدركني يا قاهر العدو ويا ظالي الظالي يا مظهر العجائب يا مرتضى علي يا قهار تقهرت بالقهر والقهار في قهر قهرك يا قهار يا ذات البطش الشديد. أنت القاهر الملك الجبار المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقامه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا غياث المستغيث أغثني يا أرحم الراحمين ارحمني يا علي أدركني يا علي أدركني يا علي أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والبغاء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معتر مطهر منظر في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى قدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالقين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم.
نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب. كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معولي. كلما رميت متقاضي في الله ويد الله لي ولي الله لي. أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله ونبوتك يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. بولايتك يا علي يا علي يا علي. أدركني بحق لطفك الخفي. الله أكبر الله أكبر. أنا من شر أعدائك بري الله صمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين. يا أبا الغيث أغثني يا علي. أدركني يا قاهر العدو ويا والي الوالي. يا مظهر العجائب يا مرتضى علي. يا قهار تقهرت بالقهر والقهار. في قهر قهرك يا قهار يا ذات البطش الشديد. أنت القاهر الملك الجبار المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقامه. وأفوض أمري إلى الله. إن الله بصير بالعباد. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. يا غياث المستغيث أغثني يا أرحم الراحمين. ارحمني يا علي وأدركني يا علي. أدركني يا علي. أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والبغاء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم. جسمه مقدس معتر مطهر منظر في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى قدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره والسدرة المنتهى مقامه
वक़ाब क़ौसैनि मतलूबुहु वल मतलूबु मक़सूदुहु वल मक़सूदु मौजूदुहु सय्यिदिल मुरसलीन ख़ातिमिन नबिय्यीन शफ़ीउल मुज़निबीन अनीसिल ग़रीबीन रहमतिल लिल आलमीन राहतिल आशिक़ीन मुरादिल मुश्ताक़ीन शम्सिल आरिफ़ीन सिराजिस सालिक़ीन मिस्बाहिल मुक़र्रबीन मुहिब्बिल फ़ुक़राइ वल ग़ुरबाइ वल यतामा वल मसाकीन सय्यदिस सक़लैन नबिय्यिल हरमैन इमामिल क़िबलतैन वसीलतिना फ़िद्दारैन साहिब क़ाब क़ौसैन महबूब रब्बिल मशरिक़ैन व रब्बिल मग़रिबैन जद्दिल हसन वल हुसैन मौलाना व मौला थक़लैन अबिल क़ासिम मुहम्मद इब्न अब्दिल्लाह नूरिन मिन नूरिल्लाह या अय्युहल मुश्ताक़ून बिनूरि जमालिहि बलगल उला बिकमालिहि कशफ़द दुजा बिजमालिहि हसनत जमीउ ख़िसालिहि सल्लु अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि व सल्लिमू तस्लीमा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नादी अलिय्यम मज़हरल अजाइब तजिदहु औनन लक फिन्नवाइब कुल्लु हम्मिन व गम्मिन इलल्लाहि हाजती व अलैहि मुअव्वली कुल्लमा रमैत मुतक़ाज़ी फिल्लाहि व यदुल्लाहि ली वलियुल्लाहि ली अदऊका कुल्ल हम्मिन व गम्मिन सयंजली बिअज़मतिक या अल्लाह व नुबुव्वतिक या मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम बिवलायतिक या अली या अली अदरिकनी बिहक़्क़ि लुत्फ़िकल ख़फ़ी अल्लाहु अकबर अना मिन शर्रि अअदाइक बरीयुन बरीयुल्लाहु समदी बिहक़्क़ि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन या अबल गईस अग़िथनी या अली अदरिकनी या क़ाहिरल अदुव्वि व या वालियल वाली या मज़हरल अजाइब या मुर्तज़ा अली या क़हार तक़हरत बिल क़हरि वल क़हार फ़ी क़हरि क़हरिक या क़हार या ज़ातल बतश शदीद अंतल क़ाहिरुल मलिकुल जब्बारुल मुंतक़िमुल क़विय्युल लज़ी ला युताक़ इंतक़ामुहु व उफ़व्विदु अम्री इलल्लाह इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद व इलाहुकुम इलाहुन वाहिदुन ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम हस्बी अल्लाहु व निअमल वकील निअमल मौला व निअमन नसीर या गियासल मुस्तगीथ अग़िथनी या अरहमर राहिमीन इरहमनी या अली अदरिकनी या अली अदरिकनी या अली अदरिकनी बिरहमतिक व मन्निक व जूदिक या अरहमर राहिमीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निहि यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम व ला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहु अस्समावाति वल अर्द व ला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल या अय्युहल काफ़िरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुद वला अना आबिदुम मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा अअबुद लकुम दीनुकुम वलिय दीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक़ मिन शर्रि मा ख़लक़ व मिन शर्रि गासिक़िन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على محمد وعلى آل محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه